बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम कुरान मजीद का सपारा पढ़ेंगे 14वां आयत नंबर 56। औ यहूजुहुम अला तखूफुन व इन्ना रब्बुहुम लऊफुर रहीम। औ यअलम क़ालल्लाहु मिन शैइन ज़लालुहु मिनल यमीन मशाअ सद्दुल्लाहि व हम दाखिरून वलिल्लाहि फिस्समावाति वमा फिल अर्द वमा दवाअ वल्मलाइकातु वहम यस्तक्बिरून यख़ाफ़ून रब्बहुम मिन फ़ौक़िहिम यफ़अलून मा युअमरून। वक़ालल्लाहु ला तत्तख़िज़ू अन्नास इन्नमा हुवा हुदन फ़अहुद लहु मा फ़िस्समावाति वमा फिल अर्द वलहुद्दीनु वसाअ वफ़कीर ला तत्तक़ून वमा बीनुहुम मिनल्लाहि सम्मा अज़रुहुम तुरजऊन सम्मा इज़ा कुज़्ज़अकुम इज़ा फ़रीक़ुम मिनकुम बिरब्बिहिम युशरिकून बिमा आतीनाहुम फ़तमतऊह फसौफ़ तअलमून वयजअलून लिमा यअलमून नसीबम मिमा रज़क़नाहुम लतुस्अलुन्न अम्मा कुन्तुम तफ्तरून वयजअलून लिल्लाहि सुब्हानहु वलहुम मा यश्तहून वइज़ा बुश्शिरा अहादुहुम बिलहुस्ना ज़ल्ला वमुस्दुन वहुवा कज़ीम यतवारा मिनल कौमि मिन सवाइबिही अय्युमसिकुहु अला हूनिन अम फ़तरुब अल्ला साअ मिन यहकुमून इल्लज़ीना ला युमिनून बिल आखिरति मसालुस सवाइ वलिल्लाहि मसालुल अला वहुवल अज़ीज़ुल हकीम। वलौ युज़िल्लाहु अन्नास बिवअदिहिम अलैहा मन दाअ वलकिन युअख़िरुहुम अला अजालिम मुसम्मिन फ़इज़ा जाअ अजलुहुम ला यस्तख़िरून वयजअलून लिल्लाहि मा यख़्सिरून मसूफ़िल लिस्नाहुम कज़ालिक अन्ना लहुम नुस्ना लजरम अन्ना लहुन्न नार वलहुम मुफ़रितून तिल्लाहि लक़द अरसलना अला उम्मिन मिन क़ब्लि फ़ज़ीन लहुमुश्शैतानु अअमालुहुम फ़हुवा अज़ाबुन अलीम वमा अंज़लना अलैकल किताब लितुबीना लहुमुल्लज़ी इख्तलफ़ू फ़ीहि वहुदुर रहमतुन युमिनून वल्लहु मिस्समाइ फ़अहया बिहिल अर्ज़ बअदा इन्ना फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन यस्मऊन वइन लकुम फ़िल अनामति लबीर वअन्न मिम्मा बअदि मसारुन क़सीलुन साइग़ लिश्रबीन वमिन समरातिन नख़ीलि वल्अनाति तत्तख़िज़ून ज़क़ातन रज़क़न हसन इन्न फ़ी ज़ालिका लिक़ौमिन यअक़िलून। वहुव्व रब्बुक इलन नहलि अन्नत्तख़िज़ मिनल जबाल मिनश्शजारि यअरिशून थुम्मा कुल्ली मस्समराति फस्लूकी सुबुल रब्बिक ज़ुलूम वनहनु बुतूनिहा शराबुन मुख़्लिद फ़ीहि शफ़ाअ लिन्नास इन्न फ़ी ज़ालिका लिक़ौमिन यत्तक़ून वल्लाहु ख़लक़कुम सुम्मा वमिनकुम युरादुन अला उरूरिल यअलम बअद इश्शै इन्नल्लाहा अलीमुन क़दीर वल्लाहु फ़ज़्ज़ल बअज़कुम अला बअज़िन वरज़क़ وأما الذين براء لما كنت فهم سواء والله يجهدون والله تعالى لكم من أنفسهم لكم من البينات
ورزقهم من الطيبات أفبالبلاد يؤمنون تالله هم يكفرون ويعبدون من دون الله يأمنون في السماوات والأرض ولا يستطيعون فلا تضربوا لله أسمار إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون ضرب الله مثالا قالوا يقدر على شيء من رزقه حسنات فهو سراج وجهار هل يستووا الحمد لله أكثرهم ألا يعلمون وضرب الله رجلنا أحد أبنامه على شيء وهو كل ألم لا جعلناها لآيات بغير أهل يسبوها من يبدل وهو على صراط مستقيم ولله السماوات والأرض وما أرسل كلاما وهو قالوا إن الله على كل شيء قدير والله أخرجهم من دونهم لا تعلمون وجعل لكم أسبارهم لعلكم تشكرون ألم ترير مسخرات فجاء ما يسقهن إلى الله إن في ذلك لقوم مؤمنين والله جعل لكم مئون وجعل لكم من دونهم فاستغفرون يوما زآمون ومن أسوفها وأشراسا ومتاع حرين والله جعل لكم الذلال وأجعل لكم من الجنة في سبيل الله تقومون الحرام تقربوهم بأسهم ذلك يتم نعمات تسلمون فإن تولوا بأنما عليك البلوم يعرفون نعمات الله وأكثرهم الكافرون ويوم أبناء من كل أمة شهيد ثم لا يؤذون للذين كفروا ولا هم يستعبدون وإذا رأى الذين ظلموا العذاب أنهم ولهم ينذرون وإذا الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعون فآفلوهم وأنهم لكذبون والله يومئذ الإسلام وزل عنهم ما يفترون الذين كفروا سودوا عن سبيل الله عذاب فوق العذاب بما كانوا يفسدون ويوم نعمة كل أمة شديد عليهم من أنفسهم بقوة ألا هؤلاء إليك الكتاب لكل شيء هدى ورحمة وبشرى للمؤمنين إن الله يأمر بالإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى من الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فأوفوا بعهد الله ولا تنقضوا الإيمان بعد وهم جعلوا الله عليكم كفيل إن الله يعلم ما تفعلون ولا تكونوا كالتي أزالها من بعد أن قاس تتخذون إيمانكم بينكم أن تكون أمة إنما قول الله لكم يوم القيامة ما كنتم تختلون ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن من يشاء ويهدي من يشاء أما كنتم تعملون ولا تتخذوا إيمانكم فتار الله كم من وجوه سواء بما تصدتم عن سبيل الله ولهم عذاب أليم ولا بعد الله ثمان قليل
إن عند الله خير لكم إن كنتم تعلمون وعندكم يفتوام عند الله وخيرات الذين صبروا أجرهم بإحسان وكانوا يعملون من أمين أصل أنثى وهو حياة الدنيا والنهجاد أجراهم وكانوا يعملون وإذا قرآن فأسناها بالله من شيطان رجيم إنهم ليسوا على الذين آمنوا وعلى إبراهيم وتقولون إنما سلطان على الذين هم به مشركون وإذا بدنا إيمانكم والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنتم بل أكثرهم لا يعلمون قل أنذر قدوس من ربك بالحق الذين آمنوا وبشر للمسكنين ولقد نعمان يقولون إنما بشار الذين يلحدون إليك أجمعون وهذا لآب مبين إن الذين لا يؤمنون بآية الله لهم عذاب أليم إنما يفتر الكذاب الذين يؤمنون بآية الله أولئك هم الكاذبون من كفار بالله من بعده إلا من أكره وقلوبهم بإيمان من شراها بالكفره عذاب من الله والله عذاب أليم ذلك بأنهم حياة الدنيا على الآخرة وأن الله يهدي القوم الكافرين أولئك الذي على قلوبهم وسيء وأولئك هم الغافلون لجارى أنهم في الآخرة هم الخاسرون ثم إن ربك الذين هاجروا من بعد جهادون صبور إن ربك من بعدها لغفور رحيم يوم نفس تجرول النفس ما علامت وهم ينزلون وضرب الله مثال كأنت مطمئن ومن كل مكان كفرت بأنعم الله وإذا قال الله لباس الجوع وخوف بما يكون يسألون ولقد جاء منهم كذباه وهم العذاب العظيم وقالوا وأن الله على طيبات واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون إنما ولدام ولأهم العزيم أهل به ومن أزراها بقوة وأن الله غفور رحيم ولا تقولوا للنساء ذلك هذا أهل وحرام وعلى الله كذب إن الذين يفترون على الله كذاب يفتلون متاع ولهم عذاب أليم وعلى الذين هدون وقسانا عليك من قبل وما زلناهم من كانوا أنفسهم يظلمون ثم إن ربك للذين سواء ثم تابوا من بعد ذلك إن ربك من بعد غفور رحيم إن إبراهيم كان لله مشركين شرك النعمات وهداه على صراط مستقيم وآتينا في الدنيا حسنة وإنهم في الآخرة صالحين ثم وحينا إليك إن إبراهيم وما كان من المشركين إنما على الذين وإن ربك بينهم يوم القيامة فما كانوا فيه يختلفون ادعوا على سبيل الله والموعظة الحسنة وجادل الله أحسن إن ربك هو بأن سبيل الله علام
مهدين وإن أكبتم وسال مأوبيهم وألا حريص الصابرين وأصبر لله ولا تحزن عليهم تلاك مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم مخلصون.